حجيني؟ وبأي حق تسحبك من الطين؟ وليش تجيب صدرك يم راس بنتي عشان تحط عليه؟ حلم هذا مو صيد. انا ادري حلم، ادري حلم تدري؟ الحين انا اللي احلم هذا اللي يدري. انا اسمعك ما نصمخ، اسمعك ادري حلم. لا حول ولا قوة الا بالله. حاضر، ما لازم نحل. اقول له حلم يقول ادري، غير شغله هذه. ادري انه حلم، بس اذا بغيت تحلم احلم يبا بواحدة من مستواك، لا تقعد تحلم بنات الحمايل. خلوا بنات الحمايل لا تحطون رؤوسهم على صدوركم. شو؟